الاخوان والاخوات انتبهوا بزاف لهاد الاشعارات، لانهم هما السبب اللي كيهاكيو لكم سواء الصفحة ديالكم ولا حساب الانستغرام. وهذا الاشعار ممكن يجيكم هنا بالاصفر، يعني بهذه العلامة هذه ديال الانتباه، ممكن يكون هنا بالعلامة ديال ميتا بيزنس، ممكن تكون هذه الايقونه على شكل فيسبوك. هذا راه هاكر، فانتبهوا. هنا فاش غنبرك انا على هذه الايقونه هذه ولا هذا المثلث بالاصفر، هنا كيقول لكم بانك خصك تسجل الدخول او بانك نشرتي واحد الفيديو. هو كيجيبك هذا الفيديو بانه مخالف، وباش نتايا ما تبقاش الصفحة ديالك ونلغيوها من النشر خصك تسجل الدخول هنا وتاكد لنا بانك كذا كذا باش ما نحيدوكش ميزة ديال تحقيق الربح. الاخوان ردوا البال لهذا الرابط، عندكم تمشيو تضغطوا عليه. اي واحد ضغط على هذا الرابط يفورماتي الهاتف ديالو بسرعة ويحاول يبدل ال password ويبدل كاع المعلومات الاساسية في الجيميل ديالو. هنا كنبرك على هذه الايقونه غتديني مباشرة غير الفيسبوك عادي. هذا غير هاكر عنده فيسبوك عادي بحالك بحالو، غير هو عرف كيفاش يخدم الخطة ويوصل لك، وهكا يمكن له يتصرف بلاصتك ويغير اللي بغا ويدير لك اللي بغا ويحيدك. نعم الصاب لو كان كيديو غير الصفحات، راه كيديو الصفحات وكينشروا يعني الصور اباحية، راه هادشي كيدوز علينا يوميا. هنا الا بركنا على هاد الايقونه الاخوان شنو غنديروا له هكايا؟ بغيت تحضروا هنا غندير له غير bloque، غتخسر عليه انت غير bloque بهذا الشكل هذا. هنا غيتعاود هنا دير bloque، هو غادي يمشي دابا راسو. قول له السلام عليكم. هنا غادي نجيب حالتي ونرجع خطوة للوراء، غادي نبرك هنا على الاشعار، غنجي نبرك على ثلاث نقاط باش ما نشوفش كاع هذا الاشعار، نبرك عليها هكايا. هو طار هذا الاشعار وان ما هاكاني لا هاكر، وراه كما بغى يكون النوع ديال الهاكر وال niveau ديالو. الا كنتي كتطبق هذا المبدا هذا ديال الحماية باش تحمي راسك. وفي بعض الاحيان الاخوان كيجيونا الرسائل هنا كما كتشوف في بيزنس او لا كتجينا في الميسانجر. هنا كنبركوا على الميسانجر بهذا الشكل. هنا كما كتشوفوا هذا داير التصويره ديال المراة هنا وبان الراية ديال امريكا، تيقول لك بلي غادير لنا حمله اعلانية وهذا الرقم راه امريكي ولا منين هو، مقابل اننا نعطيوك مثلا 300 دولار حتى ل 500 دولار في الاسبوع. انت كطمع، كيزيد يصيفط لك معلومات اخرين اللي كتسجل الدخول ديالك، وهكا كيمشي لك كلشي. الاخوان انتبهوا، سواء جاكم على notification ديال الفيسبوك او لا جاكم هنا رسالة في الميسانجر، الخطوة سهلة. هذا هنا كنبرك على هاد النقاط هادو بثلاثة هنايا، وهنا كنبلغ بانه spam. كنجي كنقلب هنايا شنو كاين، انه spam هنايا كما كتشوفوا كنبرك على ال spam وها هو مشى بحالته، مشى لل spam ما عمرو غيدوز عندك. وهكا غتحميو الحسابات ديالكم. انتبهوا بزاف باش ما يمشيوكوش حسابات اللي ضربتوا عليهم تماره وطلعتوهم، وفي الاخر كيجي واحد ويضحك عليكم ب message ويديهم. ولا طبقتي هذا الشيء هذا كون عليك انك تحمي الصفحة ديالك والحساب ديالك انستغرام وكل المعلومات والحسابات ديالك الشخصية. ما تنساش تبارطاجي معاك ودير like لهذا الفيديو، والسلام عليكم.